نلتقي بأحد المواطنين العراقيين بخصوص الكهرباء. أخي شنو وضع الكهرباء وشنو حالتك حاليا؟ أخي وعليكم السلام أخي. والله حاليا وزير الكهرباء موفر لنا كل شيء، كل شيء موفر الحمد لله والشكر. هاي جاي نشوف بعينك، جاي نسبح والحمد لله والشكر، قاعدين على صبه. الكهرباء موجودة يعني متوفرة؟ الكهرباء مستمرة، ما اكو قطع. ما في قطع؟ كذب، كله كذب هذا. الحمد لله الحمد لله. هاي جاي شوف بعينك على الصبه والصوندة جاي يصب عليه. الحمد لله. والعالم الدول الاوروبية بالمسابح وعلى البحر وعلى احنا لا بالصوندة ماكو داعي، نسبح نسبح. وزير الكهرباء ده يباوع، نسبح، صور عليك نسبح. ابتسم يا وزير الكهرباء، افرح افرح، الشعب العراقي يسمع. يا ساقط يا ابن الساقط، دمرتنا، عذبتنا، شليت احوالنا، ساقط سافل على اقطع اقطع.